فرد وحدة من البنات، أنا العام اللي مضى بزيارة الأربعين العام عندي عصة وملثم، أنا قاعد أزور، دقيت وراها بالكرسي اللي يمها بالعصة حيل، انتبهت، قلت لها بابا قد عمرك؟ 17 سنة بس وداعتكم عروس طالعة عروس. قلت لها بابا أنت بالزيارة هاي اللي هي احنا فاتحتنا اليوم، فاتحتنا وعزائنا ويسمونها زيارة مرد الرؤوس، وانت بهالشكل، زين بالزفة شلون انت؟ قولي لي بالزفة شلون؟ سمعتني كلمة مو طيبة، أنا بلعتها، اعطيت جرعة بعد بالأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، زمخت بوجهي، قالت لي أنت شو عليك؟ أنا فتحت الغترة ذبيتها لوراء، نزلت الكمام، هي خجلت استحت، قالت يا صافي، تدنوقة وهلا يا صافي والعصا.